لا والله يا برنس. والله لا تولع انت. يا راجل عيب عليك. والله عيب عليك انت، ولع والله. يا راجل عيب. والله لا تولع. يعني ما الغش ليه؟ مساء الفل يا معلم. مسا عليك يا معلم. الصفة دي تصدق الصفة 100 100. لا حتى حلو. ده الواحد مش شايف والله. لا لذيذ. يا ابو عمو انت غيرت الجلابيه؟ ولا يا عم هي الجلابيه غيرتها ايه؟ والله شايفك لابس جلابيه بيضة. لا هي غيرتهاش. يبقى البتاعة دي عالية قوي. باين عليها اشتغلت معاك انت يا معلم. باين عليها كده. امال ايه يا ابو عمو كل شويه اشوفك بتاع وانت غيرت الجلابيه؟ امال ايه الحكايه يا ابو العم؟ انت راحت منك خالص ولا ايه؟ والله حاسس انك لابس تيشيرت ما جلابيه يا ابو عمو. البتاعة دي عالية قوي. تيشيرت ايه؟ يخرب بيت ابوك يا كريم. ده حته جامده باين عليها الواد بهدلك خالص. اي والله الواحد ضاعت منك ليه كده؟ الواحد ما شربش لفترة. معلم. مسا يا معلم. ايه يا ابو عمو انت غيرت الفانيلا اللي كنت لابسها؟ خبر انت ملبوس. يا ابو العم راحت منك خالص. ازاي راحت منك؟ انت كل شويه تغير وانت قاعد معايا. باين عليها راحت منك. نظيفه قوي البتاع ده. مسا عليك. احلى مسا عليك. باين عليها طفشت خالص منك ولا ايه؟ والله يا ابو عمو من ساعه ما بدات السجاره وانا شفتك بتاع غيرت 4 مرات. يعني انت ما غيرتش خلقاتك؟ متاكد من الموضوع ده؟ لا ما غيرتش خالص، زي ما انا قاعد بجلابيتي. استنى اخد نفس كمان. والله الواحد ليه فتره يا ابو عمو ظابطه معايا خالص. انا كل شويه بتهيألي انك هتغير خلقاتك. يا عم اغير ايه؟ انت يعني انت زي ما انت زي ما انا يا عم، الجلابيه هي. طب خد نفس تاني. نفس ابو العم، ده انت خلصت السجاره خالص. خبر يا ابو عمو انت كل شويه تغير. انا انت لابس من الاول ده. يا ابو العم هي الجلابيه هي. والله يا اخي شفتك كذا لون يا ابو عمو. اللي بتاع دي لخبطت نفوخي خالص. يا ابو العم ده انت ما يقعدش معاك. ده انا هسيبك وامشي. ازاي هسيبني تمشي؟ عليت معاك يا امال ايه يا ابو العم؟ امال عازمني ليه؟ ازاي امال ما قعدتش معاك؟ امال ايه يعني؟ ازاي يا ابو عمو؟ كل دقيقه تقول لي غير انت راجل خربان. ده انت راحت منك خالص. يلا تصبح على خير يا معلم. صبغة خلينا نشوفوك يا حاج سيد. شرفت. سلام يا ابو احمد. الله يا ابا ايه؟ والله ما عارفه ايه اللي حصل لي ده.